هات ايه؟ اللي هو ايه؟ احنا بنعمل ايه؟ هو الوزير مش انت الوزير هو اللي بيعمل انت بتقول ايه؟ هو اللي بيعمل ايه؟ معلش يا حموده انت بتعمل تاريخ ولا فيزياء؟ تاريخ ولا فيزياء؟ انت بتاع الكافر اللي عامل الامتحان اقسم بالله انت هات اعصابك هات اعصابك سيبوها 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 يا جماعه سيبوها براحتها سيبوها معلش والله العظيم كلهم جدنا ماشي هاتولي واحد واقف معانا في اللجنه طب انتوا كنتوا بتذاكروا قد ايه؟ كنتوا بتذاكروا قد ايه؟ انا التعب السنه كله راح التعب السنه كله راح انا بس الامتحان في الكتاب ورا الكتاب في اسئله ورا الكتاب هي كان عندها النهارده حاجه فيزياء مش عايزه حاجه